واش نتوما من عشاق التراث؟ لازم تغوصوا في عالم القفطان الجزائري. القفطان الجزائري ما راهش مجرد كسوة، راه قصة محبوكة في كل خيط. من الألوان الزاهية للتصاميم المعقدة، كل قطعة تحفة فنية تعكس تاريخ وثقافة الجزائر الغنية. جدودنا صنعوا هذه القفاطين بالحب والفخر، واليوم ما زالوا يبهرونا في الأعراس والمناسبات الخاصة. لكن واش كنتوا تعرفوا؟ جاب كاين همسات على جيرانا اللي في الجهة الغربية، طبعا يحاولوا يقلدونا ويستعيروا ستيلنا. محاولة لطيفة منهم، لكن نقول لهم أصالة القفطان الجزائري ما عندهاش منافس. لذا المرة الجاية شوفوا لكم حاجة أخرى سرقوها ومشي من تراثنا طبعا. وكي تشوفوا القفطان تذكروا موش مجرد موضة، راه قطعة من التراث الجزائري. البسوه بالفخر، حيث ما راكمش غير تلبسوا كسوة، راكم تلبسوا التاريخ. يعيش القفطان الجزائري.